بما انكم حبيتوا الجزء الاول عملت لكم تاني فيديو بنفس الفكره ومنتجات تانية نرجعها. خلينا نخش على طول. اول منتج معانا من 4 منتجات وهو القطعه اللي بتتركب على الستاندات دي، ودي بتديني زوايا افضل لما اجي اركب الستاند فوق التاني، ودي كانت قطعه فعلا مفيده. قبل ما نعرف ايه هو تاني منتج، اتمنى لو المحتوى ده بيعجبك ان انت تعمل فولو علشان تشجعني اكمل في المحتوى ده. اما تاني حاجه معانا النهارده فهو شريط ليد كده لطيف بيشتغل بالواي فاي، او معنى تاني يعني ابلكيشن على الموبايل، وفي نفس الوقت بيكون فليكسيبل. يعني زي ما انت شايف تقدر تشكله على الحيطه بشكل باترن معين او ديزاين معين، واعتقد ده من الطف الحاجات اللي جبتها، وكان سعرها برضو مش غالي قوي. اما بالنسبه للشحنه الضخمه دي فدي فيها حاجتين. خلينا نفتح واحده واحده ونشوف. اول حاجه معانا هي دي اعتقد اللي انت مستنيها، وهي الكاميرا الصغيره. ودي للاسف يعني انا ضحكت عليك، هي مش كاميرا تجسس، هي حاجه معموله علشان تعرف تنظف بيها ودنك بالظبط كده، او دكاتره الاسنان يستخدموها. هي عموما كاميرا ماكرو علشان تقدر تحطها في اماكن صغيره عشان تقدر تشوف ايه اللي جوه. وعلى الرغم ان البتاع دي فعلا رخيصه جدا، ولكنها بتطلع كواليتي حلوه جدا تقدر ان انت فعلا تستخدمها وتعيش بيها يومك ده. انا ومش عارف ده يعتبر قرف ولا لا، بس انا اكتشفت ان انا عندي شعر اصفر في دقني لما استخدمت المنتج ده. وهنا تحيه شكر خالص للجمارك ان هم سايبين لي الكيس يعني عشان الامانه وكده. رابع واخر منتج معانا، ولا يا جماعه دي مش علبه شبكه، ودي حاجه اعتقد انتوا مش هتتوقعوها، بس محدش يترجم ويغش. عموما دي هيكون ليها فيديو مخصوص لانها منتج جامد جدا وسعرها اجمد كمان. يلا سلام.